هناك من وعدوك وهناك من اضطهدوك. من الذي وعد ومن الذي اضطهد؟ من يقول هذا؟ جمهور داز لي السؤال. الجمهور. الجمهور يقول. نعم. يقول واعدوا نجم عبد العال واضطهدوه. من الواعدوه ومن اللي اضطهده؟ هن اغلب الاسئلة ترى من الجمهور. ايه. اذا يعني ما متدخل بيها. اني؟ ايه. اتصور اي واحد يطب على الفيسبوك على صفحتي. نعم. يشوف صورة الضيف اللي يجي، واقول اي واحد عنده سؤال يبعث لي اياه من الجمهور على الخاص او يتصل بي، يعني هاي موجودة. هو نظام البرنامج هيك على مود الاسئلة تكون كلها من الجمهور. هذا نظام مبدع. الله يحفظك. وحاله صحية جدا. اي طبعا لازم الجمهور يشارك. نعم. ما دام هو البرنامج يوصل للجمهور لازم يشارك بكل شيء احنا نحاول نوصله لهم، هم اللي يردونه نوصله لهم. حلو. هذا روح الابداع والله. اللي وعدني واللي اضطهدني. ايه. حيدر المولى وعدني وقاضي محمود اضطهدني. حيدر المولى منو؟ النائب حيدر المولى في ميسان. ومحمود ايضا النائب. بس الرجل قدم لي هديه معنوية كلش راقية. من هو؟ القاضي محمود. هاي ذهب؟ لا حبيب قلبي، رمزية، شغله رمزية. هاي بلاستيك. شنو؟ بلاستيك. بلاستيك؟ قدم لك اياها ليش؟ قدم لي اياها بمناسبة تخرج الدفعة الاولى للحقوقيين. انت حقوقي؟ لا. لعد انت شنو؟ انا جيت احيي هذه الحفلة. ايه؟ جيت من العمارة. نعم. بعد ان دعوني. منو ادعاك؟ هو اكيد صاحب الشأن. ايه؟ كان موجود بها، ولبست اياها هذه، نعمه من الله. زين. يعني اعتبرت من اللي تخرجوا بالقانون. اي هسه انا حاليا باعتباري متخرج. متخرج قانون. قانون. ايه. هسه هاي احنا ما الجمهور هسه هذا الحكي كأنه للأمانة، العفو أقاطعك، إيه؟ للأمانة بديت أقرأ قانون جدول العقوبات ورجعت على قانون وادي الرافدين، بديت أقرأ حتى شوي أحسن من ثقافتي. إيه، لعد بيش اضطهدوك، بيش واعدوك؟ إذا مخرجين القانون بعد شو تريد من يومهم؟ أي بس هي شو تسوي، هي المادة فوق كل شيء، ولهذا السبب الله سبحانه وتعالى أنت يعني قال المال والبنون. حقيقة خرجوا قانون؟ لا يا حبيبي. شنو؟ غير يفرحني. المتخرج منه من القانون؟ طلبه تخرجوا وتخرج ابنه من القانون، مناسبة تخرج ابنه. دز عليك. يدز علي وحياة الحفل أمسية شعرية كاملة. دز عليك يعني شعرية، دز عليك شعرية. الاحتفال مال حفلة التخرج، الناس جاي تتخرج، دز على نجم عبد العال يقرأ شعر. بالفعل. بمناسبة حفلة التخرج. نعم. إيه، مو هسه. أنا دخلت مو الجمهور دخل. إيه. إيه. فعلى أثرها المهم ما نريد نقول المبلغ اللي وصل لي ما كفى، خلينا نقول الكروه مال السيارة مو الإجرة. ايش قد الطاق؟ 25,000. 25,000؟ إيه. مالتنا هاي العراقي. إي مالتنا هاي العراقي. جيت من العمارة الطاق 25,000. إي، هذا اللي يحلم بها الطفل العراقي. خير من الله، خير. نعمة فضيلة. خير من الله، ايش دعوة هاي المبالغ الطائلة؟ بعد. إي، نكمل سالفتنا. إي، حيدر المولى وعدني وقاضي محمود اضطهدني، وانا من الله خلقني ما اضد اللي يضدني، يضدني غير اسلمه بايد واحد لا يعده ولا يعدني. الله. كنت اظنك رجل واعي. يا ترف شو تصورتني؟ رقم من ضمن انتخابك لو دعاية وساومتني. الله. امس في دجله شفتني. إيه. والإباء اليوم اجتني. باكر نسولف عليكم وكيف باسلوبك بعتني. ايش قشرس ما توقعتني؟ شو ورطك من وعدتني؟ تورط. تورط. إيه. ان شاء الله ما يتورط ويا غيري، لان لسان الشاعر مصيبة.